طيب صديق، انت انو في اغلى قطعة هون؟ هلا هي نص كيلو تقريبا. How much this one؟ ايفون 13 هذا لحاله 40,000. الطقم كامل ولا بس هذا؟ هذا خاتم ولا سفينة؟ ومن إمارة الشارقة الموجودة بالإمارات العربية المتحدة اجينا اليوم لحتى نورجيكم أقدم مول موجود بهي الإمارة، السوق المركزي، أو مثل ما بيقولوا له كثير من العالم السوق الإسلامي أو السوق الأزرق. تعالوا معنا. ما فيها ما تنكش لي شعري. أرجيني شلون طلع؟ والله دونالد ترامب أحسن مني. المهم يا جماعة، اليوم جايين على هذا السوق اللي أول مرة أنا بزوره، ولا زايرته من قبل. خلينا نفوت. طيب هلا هي بوابة السوق قدامنا ما شاء الله. هلا هو السوق مؤلف من قسمين، هذا أول قسم وفي القسم الثاني مقابله بيفصل بيناتهم جسرين. هذا السوق مثل ما خبرتني علا مختص بالذهب ما شاء الله، محلات الذهب يمين يسار. طبعا هي مو أول مرة بنفوت سوق ذهب بالإمارات، فتنا من قبل عملنا تغطية بسوق الذهب بدبي، الرابط تبعها تحت، والحلقة كانت كتير قوية على فكرة، يعني جابت فوق 2,000,000 مشاهدة. فحبينا ناخذكم على سوق ذهب تاني اللي هو سوق الشارقة الإسلامي. سوق الذهب يلي كان بدبي فيه 1 طن من الذهب، بس هذا السوق ما عندي فكرة. او ماي جاد، تفرجوا هون الموديلات مثل ما لكم شايفين متنوعة، يعني حاطط لنا تحت شوي على كلاسيك شوي، ومن فوق الشغلات شكلها الثقيلة. يعني هذا السوق مثل ما لكم شايفين فيه طابقين، يعني هذا الطابق والطابق الفوقاني كمان ذهب، اما بالقسم الثاني بتروحوا بجسر مشاة في مكان الفضة والانتيكات والعبايات وهيك شغلات. صورني يا عطواني. طلبتوا مننا من الفيديو الماضي انه نعطيكم عن اسعار الذهب ومعلومات عن الذهب، قديش الواحد بيشتري ذهب او بيبيع ذهب وهكذا. فبهذا الفيديو حنفوت ونسال عن هذا الموضوع، فحنعرف اسعار الذهب اليوم حاليا بتاريخ اليوم يعني. وفي كثير عالم كانت عم تسال انه ليش العالم بشكل عام بتحب تشتري الذهب من الامارات، كمان حنسال اصحاب المحلات لحتى نعرف ليش. يعني شغلة واحدة بتفرق هذا السوق عن سوق دبي للذهب، انه مغلق ومكيف. الحلقة الماضية بتتذكر يوم اللي صورناها بدبي، حرفيا صورنا الحلقة يمكن بنص ساعة بس متنا. هون الوضع أحلى، يعني فيكن تتمتعوا أكتر، فيكن تتفتلوا أكتر بدون ما تعرقوا، خصوصي هلأ بفصل الصيف يعني الجو قاتل. السوق كبير وممتد، يعني منيح السوق، مساحته تقريبا 80,000 متر مربع، متاجر على اليمين والشمال فوق وتحت. نوعا ما بتحسيه بيشبه سوق الحميدية شوي بدمشق. ايه بيشبه شوي القبة يعني موضوع هي السوق المسقوف اللي بيجي من فوق. طبعا سوق الحميدية مسقوف بحديد أظن، هون لا، بس كشكل فيه نفس الروح. السوق المركزي هو مو بس عبارة عن سوق بس، هو صار وجهة سياحية لكثير عالم من السياح، لأنه بيمتاز بالعمارة الإسلامية. يعني هون السياح بيجوا بيتفرجوا على العمارة الإسلامية، حتى من برا شكله والزخارف اللي فيه زخارف إسلامية، لهيك العالم في عالم بتقله السوق الإسلامي. هذا السوق تعمر بعام 1978، وتخيلوا انه كلف بناؤه 85 مليون درهم بهداك الوقت. تفرجوا على الزنانير، كم زنار او حزام فيه هون. اساسا بصراحة انا عم فكر قديش ممكن يكون سعره هذا الطوق مثلا. أنا واحد هاد ايه ولا هذا اغلى؟ بظن هذاك اغلى. ما حنفوت ونسأل، حنعرف اسعار الذهب. صديق شو اليوم صار ذهب عيار 24 208 نص، عيار 22 195 75 يعني 24 208 درهم نص يعني. ايوه، و22 195 75. هذا عيار 21 186 75 186 75. هذا عيار ال 21. عيار 18 160 ربع يعني. 160 وربع اذا عيار 18. هلا صديق الاسعار ليس اليوم سوي تحت يعني، تحت صارت 1.5 درهم فرق يعني. 1.5 درهم. طيب صديق، انت انو في اغلى قطعة هون؟ اغلى قطعة most expensive one، اغلى قطعة most expensive piece you have here in the shop. lagi botiga galang ko.
طبعا حاليا هو عم بخبرنا انه في شخص اشترى 3 قطع من هي القطعه اللي هي بتوزن كيلو ونص كل قطعه وزنها. how much the price 340,000. 3 it's not very expensive. كل قطعة قديش حقها؟ 340,000 يعني almost 1 مليون Yeah. بالتوتال. ايه Total 1 million. يا وعم بيقلنا انه هو هي العالم بتشتريها للانفستمنت. 3 قطع من هي انه الشخص اللي اشتراهن استثمار. هذا خاتم؟ كلها خاتم يلبس إنه هذا وقت يلبس. لا هذا it's not خاتم كمان. هذا طالي قصة. هذا خاتم. هذا كم سعره؟ هذا الخاتم 12,500 درهم. اوه ماي جاد. هذا 350 جرام. هي اسوارة تقريبا نص كيلو يعني. 350 جرام. هذا ديزاين هندي عيار 22. هندي 22. هلا هي نص كيلو تقريبا. how much this one? It's heavy a little bit. 125,000. 125,000 درهم. الديزاين تبعه هذا هندي اما هذا بحريني. عيار 22 بس صار تحسي اغمق شوي. طبعا النسوان اللي هون قالوا لي انه كان مكانه فاضي فلهيك عبيناه بطوق تاني وهيك عندهم العادات والتقاليد وانا هلا عم كمل الطقم تبعي. اوكي في هذا الخاتم اقترحوا علي. اوكي هذا الخاتم وفي هذا الخاتم هذا خاتم ولا سفينة؟ بظن بهذا الاصبع earrings. هي الحلقات. 1 ليكي second منظر ايدك هون. Because هي ضيقة عليكي. لبسني الايرينجز. لازم لبسك الحلقات. على اذنك مو مبخوشة من هون. بلا مبخوشه. كلي شوي. هات لساوية. كيف يعني مو مبخوشه؟ دائما بحط حلقة. اتس ريلي هيفي. الاثنين 120 جرام. انا حاليا حاسه هون تقلوا وهون حاطة تقل. 60 جرام بكل طرف. اوكي سو هاو ماتش توتال بليز؟ 350. يعني تقريبا 100,000 دولار. طيب اقل بشوي 95,000 مو كتير. اتس شيب. شلون متحملة هذا الشيء كنتي؟ لا عن جد كيف كنتي متحملة هذا الشيء؟ أكبر خواتم شفتها بحياتي. يعني شوفوا شكل الخاتم الحقيقي ورا. وليكوا هاد. احنا كنا هلا عم نسأل صاحب المحل هون وبشكل عام انه ليش العالم بتحب تيجي على الامارات لتشتري ذهب خصيصا. عطانا كذا سبب وكلهم لقيتهم مقنعين. اول سبب هون كثرة المعامل اللي بتعمل ديزاينات وكثرة الديزاينرية تبع تصنيع الذهب وعمل الاشكال مختلفة. يعني قلنا انه في مليان مصممين مجوهرات مليانين هون بالامارات. ثاني سبب يلي هو كثرة العالم اللي معها مصاري واللي عن جد بتقدر تشتريها كمية كبيرة من الذهب. نحن ما بس عم نحكي عن فئة الخليج بس، بحكم الإمارات تستقطب عالم من أغنى أغنياء العالم العايشين بالإمارات، بدبي، بأبو ظبي، من كل أنحاء العالم. أما السبب الثالث يلي هو الأمان والثقة العمياء في الإمارات هون، لأنه هون المحلات كلها عم بيقول لي نحن بنشيك على الميزان بشكل يومي أو بشكل أسبوعي ماكسيموم. يعني هون بالإمارات الشاري اللي بده يشتري ذهب بيضمن انه لما بيشتري قطعة الذهب هي 100% ما فيها اي مشكلة، ما فيها اي انواع من انواع الغش، بحكم الامن والامان. وهون العالم قديش بتشيك على هالامور، والحكومة طبعا بتلعب دور كتير قوي بهذا الموضوع. فالعالم بتثق زيادة لما بتشتري الذهب من الامارات من غير باقي الاماكن. يعني حتى عيارات الذهب 21 18 24 هي عيارات 100% مزبوطة، يعني ما بيفرق معهم حتى الربع ميلي. فهي كلها اسباب انا لقيتها بصراحة مقنعة، ولهذا الشيء العالم عم تيجي لهون تشتري ذهب ذهب وذهب وعقبالنا. يعني هذا شو اللي لبستيه بس؟ هذا ايفون اي موديل هذا؟ 13 اخر موديل. ايفون 13 ذهب. افتليه من ورا والله لشوف. شوف كيف شكله، بس ممكن تورجيهم الحلق والخاتم. هي لعشاق ايفون، نظامي. الحلقات ايفون، الخاتم ايفون صغير يعني. شوفوا حتى اسواره، شوفي الاسواره فوق. هذا قديش سعره بس؟ 40,000. هذا مو غالي. عجبني. كيوت. انت ايفون حقيقي ما معك. عملت لي موبايل اندرويد وعملت لي بدك اسواره ايفون. شبه الاندرويد صحيح بس طالع كيوت. ما في سامسونج؟ هذا لحاله 40,000. الطقم كامل ولا بس هذا؟ قلت لك رخيص. 40,000.
طقم كامل حلقات وخاتم واسواره. هلا بعد ما شفنا سوق الذهب وعرفنا اسعار الذهب وعرفنا ليش العالم بتفضل الامارات لتشتري ذهب، حننتقل للقسم الثاني من السوق اللي هو بالمحاذاه بهذا السوق. حنطلع لفوق نروح بمثل جسر عاملينه بين السوقين. السوق الثاني قلت لي مختص بالعبايات والفضيات والامور التراثيه بالشارقه، فهلا المفروض نطلع للطابق الثاني. باي باي ذهب. باي باي ذهب. باي باي ايفون جولد. انت عجبك الايفون هذاك ها؟ تحسسك هيك ريحه المصاري. مو كله ذهب على فكره، يعني في شغلات مثل السجاد. من هون بنروح باتجاه الجسر الفاصل بين السوقين، في اكسسوارات بس اغلبه سجاد. من هون بنفوت على السوق الثاني عن طريق هذا الجسر. هون ببلشوا محلات الفضيات. اول ما تفوتوا بيطلعوا اصحاب المحلات بيقولوا لكم سيلفر سيلفر. تحت كانت الالوان بلون شعري على ذهبي، هون قلبت على ابيض. هيك بنكون صرنا بالجناح الثاني من السوق الاسلامي او سوق الشارقه المركزي. هون السوق مثل ما خبرتنا علا البسه وعبايات والكثير من الفضه، حتى بتلاقوا فيه عطورات. هذا السوق بتحسيه شوي اهدى من هذاك السوق، هذاك في ضجه اكثر، حياه اكثر وفلوس اكثر، بس كشكل تماما نفس شكل الجناح الثاني. الاسعار حلوه هون، يعني هون العبايه كانه ب 35 درهم، فمعناتها السوق مانو غالي. هون البسه اطفال، احذيه، هون ب 35 درهم. الاسعار عن جد كثير رخيصه مقارنه ببرا يعني. هون الشغلات التراثيه اللي بتحبهم على. حلوه الشنطه. هي شو صدف؟ شكلها صدف. أشكال المحلات كتير حلوة هون. القصص الأنتيك والنحاسيات والفضة. انت هون بتسردي خلص، الواحد لازم ينساكي. حتى القصص الأنتيك يعني مو بس من الإمارات، هذا الشيء دمشقي، الصدف والموزاييك الدمشقي. فعلا الأسعار هون يعني هلا هي القصص صح مو أديداس، هذا كوبي بس 25 درهم، بلاش. وبظن هون يمكن فيك تفاصلي بالاسعار، يعني مو شرط تلتزمي بالسعر المكتوب. بظن ايه يمكن في مفاصله طبعا، مو مثل محلات الذهب. وهيك بتكون خلصت جولتنا بهذا السوق المركزي اللي موجود في إمارة الشارقة. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. حبينا نورجيكم شوي معلومات اكثر عن الذهب بشكل عام، وليش العالم بتحب تيجي تسوق ذهب هون بالامارات. وهلا وبنهايه هذا الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير، واللي مو عامل سبسكرايب يروح يشترك بالقناه ويتابعنا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى سناب شات. ويلي ما شاف جولتنا بسوق الذهب بدبي يروح يحضرها، الحلقه موجوده تحت بالدسكربشن. بنشوفكم بالحلقات الجاي. سلام.